السلام عليكم la famille، كيفكم العائلة ديالنا؟ بخير، مزيانين، كلشي بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم la famille جبنا نشاركو معكم واحد المزرعة فيها غابه وفيها بحر ديال غابه ميريك، واحد المزرعة يا سلام العائلة سماي. اي والله كيعملو هنايا ميريندات، كيعملو طواجن، كيعملو كلشي هنايا. صراحة الأجواء عائلية هنايا. ايوا هنايا راه البحر فين هو، مورا ديك القهوة. ايوا هنايا parking، هنايا الجردة، هنايا الألعاب، كلشي هنايا. والألعاب عاودية الدراري صغار هنايا، أجواء عائلية. احنا العائلة نشاركو معكم عاود الألعاب ديال الدراري صغار. نعاود الدراري صغار كيلعبو قدامكم وانتوما جالسين قدامهم. انا غنصوركم واحد الطابلو باش نسهل عليكم مزيان. الدنيا يا سلام هنايا، صراحة الدنيا واعرة، كالم. وليداتكم عاود قدامكم، نتوما جالسين قدامهم، الطويجين ديالكم. مزرعة يا سلام، مزرعة كبيرة عائلية تبارك الله قداشني. نشاركو معكم كلشي la famille. ايوا نتوما ما تنساوش تبارطاجيو فيديو و like باش كتكبر العائلة عاود ويوصلكم كل جديد ان شاء الله. الالعاب الدراري صغار عاود كلشي. الانسان هو يخرج العائلة يبدل الروتين عاود، كاينه من شاف صراحة. هي الدنيا غزاله هنايا، الدنيا متسعه، العاب، غابه، بحر، اللي قلتي هنايا. باركي الطوموبيل ديالك، شنو هي العائلة تكون عندك السيارة ديالك هنا، ما كيوصل شي transport. ايوا هنايا كيف ما كتشوفوا عاود هنايا قهاوي، هادي كاملة العاب وباقا مشاهد. وكاين العائلة واحد شوية د الريح، نتوما كتعرفوا الريح، الريح ما كيساعدش عاود في التصوير الخروج. احنا كنشاركو معكم كلشي العائلة. واحد المزرعة يا سلام صراحة، سنوضح لكم كلشي، غنوضح لكم غتجبروا كلشي منزل ان شاء الله العائلة. سكات قهاوي كلشي هنايا. هادو كاملين قهاوي، هادو كتجيو من هنايا direct سعيد. هاديك قصدي على تشادي عاود شنو كاين عاود. هادو كاملين قهاوي هنايا على البحر والغابة، الدنيا محروسة صراحة. بحر محترم للعائلة، بغيتي تبحر، بغيتي تدخل الغابة، هذا بحر الغابة الميريكان، مورانا الغابة الميريكان والغابة الدبلوماسية. نوضح لكم كلشي ان شاء الله. هانتوما العائله كتجلسوا فيما بغيتو. هادو مقهاوي كيكونوا كاملين هنايا، غيفتحوا هاد الايام ان شاء الله، غادي يفتحوا كاملين. ايوا هذا البحر، كتكونوا طالعين بحالكم عاود هنايا، الوقاية المدنية هنايا، كلشي. المهم بحال محروس هنايا، بحال عائلي. ايوا ديال العائلة الغابة الدبلوماسيه، يبغى يمشي للبحر يمشي، يبغى الغابة يمشي. كتجي نيشان هاد الشارع هذا، طريق الرباط نيشان حتى كيجيبكم لهنايا. الغابة الدبلوماسية كبيرة، عندكم فين تسلفوا العائله. كتجيو هاد الشارع كبير حتى كتدخلوا لهاد المزرعة هنايا، قهوه، البحر، غابه، كلشي هنايا.